اخيرا الحمد لله. صاحب العربيه بعد ما قفلها جابها لنا. لسه طبعا فيها شويه تشطيبات وفينش كده هيعملهم، بس يعني ايه، جالنا بعد التقفيل. طبعا مقفل هو كارترات تحت، جاب طاسات جديده. صورت هنا احمد؟ اه، العلامات طبعا حطها، وانا بتهيألي الدنيا واضحه شويه. ركب طبعا الدلات، ما كناش ركبناها بعد الكارتيرة الداخلية دي. الكارترات الداخلية دي يدوي أو بلدي أو عمولة، يعني مش جاهزين، عشان بس ايه الناس تبقى عارفة. طبعا ركبنا أو حط الأربع هوايات دول بتوع المطر. الكارتيرة هنا بتهيألي برضه تبقى واضحة أكتر. طبعا العربية مش مغسولة يا جماعة، يعني عشان ايه برضه ايه يبقى الكلام واضح. وقال لي هو عمل الجوانات دي بس هيرجع يعيد عليها تاني، لان هي بارزة قوي، شكلها مش احسن حاجة يعني. ده تقريبا الفينش بتاعنا هو اللي واضح يعني احنا كده باختصار الاضافات اللي حصلت: الجوانات اللي حوالين الفوانيس، كارترات العمولة او البلدي دي، والاربع دلات ركبهم، والاربع طاسات طبعا بتوع الجنوط، الاربع هوايات دول، والعلامات اللي في الشنطة دي هي اللي اتلزقت. انما كل الشغل اللي في العربية الباقي ده احنا اللي عاملينه، سواء فينش بقى، سودات، تركيبات، حل، تقفيل، كل الكلام ده احنا اللي عاملينه. الحاجات دي مش بتاعتها يا جماعة، الحاجات دي معمولة عمولة برضه وملزوقة، لان هي مش موجودة اصلا. طبعا يعني ايه، انا بشكر صاحب العربية اللي هو جالي بعد التقفيل عشان اصورها واشاركها طبعا مع حضراتكم، لان العربية دي اخدت شغل جامد يعني. طبعا منتظر طبعا تعليقاتكم واقتراحاتكم، ومحتاج اعرف رايكم ايه في العربيه وفي جودتها. طبعا راجعوا الفيديوهات القديمه اللي انا كنت شاركتها طبعا على كل منصات التواصل الاجتماعي: يوتيوب، فيسبوك، انستجرام، وتويتر، وتيك توك باسم احمد سرودك سيارات، وقناتي التانية طبعا على اليوتيوب باسم سمكرة ودان سيارات. طبعا موقع عملي موجود في محافظه بورسعيد، تقدر توصل له من خلال جوجل ماب: مركز عبد سرور لدهان السيارات بمحافظه بورسعيد. تقدر توصل له من خلال جوجل ماب. وطبعا ارقام او رقم الواتساب اللي انا بسيبه على اغلب فيديوهاتي، ويعني اغلب بياناتي موجوده على كل منصات التواصل الاجتماعي. بدعو حضراتكم طبعا بمتابعه كل حساباتي على وسائل التواصل الاجتماعي، وتعليق برايك، وشارك المحتوى مع اصحابك عشان نوصل لاكبر عدد ممكن ونفيدهم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.